السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ أنا بخير الحمد لله. ما اسمك؟ اسمي محمد حسان أحمد. وما اسمك أنت؟ اسمي عبد خالد. من أين أنت؟ أنا من فيصلاباد. ومن أين أنت يا أخي؟ أنا من فيصلاباد. أين تسكن؟ أسكن في جول سليمان. وأين تسكن يا أخي؟ أسكن في دانيال تاون. ما عمرك؟ عمري 11 سنة. وما عمرك أنت؟ عمري 12 سنة. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف السادس. وفي أي صف تدرس؟ أدرس في الصف السادس. أخبرني عن حياتك اليومية. متى تستيقظ في الصباح؟ أستيقظ في الصباح مبكرا عند الفجر. ماذا تفعل بعد الاستيقاظ؟ أنا أتوضأ وأصلي صلاة الفجر. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أتلو نصف جزء من القرآن الكريم ثم أذكر الله تعالى. هل تنام بعد الصلاة؟ لا، بل أتناول الفطور. هل تتناول الفطور وحدك أم مع أسرتي؟ أنا أتناول الفطور مع أسرتي. ماذا تفعل بعد الفطور؟ أنا أستعد للذهاب إلى المدرسة. كيف تذهب إلى المدرسة؟ أنا أذهب إلى المدرسة بالدراجة. متى ترجع من المدرسة؟ أرجع من المدرسة بعد العصر. هل تصلي صلوات الخمس؟ نعم، أنا أصلي صلاة الخمس. ماذا تفعل بعد صلاة العصر؟ أنا ألعب كريكيت. ماذا تفعل بعد صلاة المغرب؟ أنا أحفظ الدرس. متى تنام ليلا؟ أنام بعد العشاء. مع السلامة. إلى اللقاء. في أمان الله.